خلطنا هادشي كلشي، هذا هو اللون اللي كيعطي في الشعر، يعني هذا اللون اللي كيخرج لك في الشعر ديالك. عاد راه دابا باين في الزلافه ماشي هو، ولكن في الشعر راه كيعطي اكثر اللون، يعني كتبان النتيجة مبهرة، surtout لما كانش الشعر كحل، حيت الا كان الشعر كحل ما كتقبط فيهش الصباغه بزاف. الا كان بني، الا كان اصفر يعني اشقر، الا كان باهت، يعني كتاخذ فيه هاد الوصفة كتطلع فيه غزاله بزاف. نتمنى تعجبكم، ما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وان شاء الله الفيديو القادم غادي نعطيكم صباغه اخرى. نتمنى تكتبوا لي في التعاليق شمن لون بغيتو، راه عندي جميع الالوان ديال الصباغات الطبيعية. والى اللقاء ان شاء الله، ولهلا يحاشمنا، وما تنساوش اللايك والاشتراك قبل ما تخرجوا من الفيديو.